نبداو بالمحاجة. عجبكم المقروض بنين تاع العروسة؟ ها صحتكم. اسمعوا مليح المحاجة. حاجتكم ماجدكم على زوج خاوة، واحد ذباح واحد تايب الربي. حاجتكم ماجدكم، واحد ذباح واحد تايب الربي. فكروا مليح اللي راكم تتبعوا فينا.